إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس. من الكهوف الرخامية إلى البحيرة المرقطة، إليكم 10 ظواهر طبيعية غريبة تحدث على الأرض. رقم 10: الكهوف الرخامية. تعد باتاغونيا التشيلية هي واحدة من أجمل الأماكن في العالم، حيث إنها مليئة بالعجائب والتكوينات الطبيعية. أما ما يجعل الزائرين يأتون إلى هذا الموقع أكثر من أي مكان آخر فهو هذه الكهوف الضخمة. تكونت هذه المساحات الزرقاء على مدار سنوات عديدة وليس لها مثيل. تشكلت هذه الجدران المنحنية بشكل فريد من خلال عملية بسيطة وطبيعية على مدى القرون الستة الماضية. هي أمواج عنيفة قد ارتطمت بالرخام. في باتاغونيا يمكنك التنقل عبر الكهوف، وهي تجربة غير مسبوقة لرؤيتهم عن كثب. عليك فقط التأكد من عدم وجود أي من تلك الأمواج العاتية في طريقك. رقم 9: غزو ذباب مايو. لن يكن من المبالغ فيه أن نقول إنه لا أحد في العالم على الإطلاق قد يتمنى أن يصادف سربا من ذباب مايو. تاريخيا ارتبطت أسراب تلك الحشرات بالكوارث أو الأحداث المؤسفة، على الرغم من أن هذا أمر طبيعي في الواقع. في شمال غرب أوهايو في شهر مايو على وجه التحديد لا يعد ظهور أسراب ذباب مايو شيئا غريبا على الإطلاق، بل إن هذا يحدث بانتظام. في الحقيقة تقوم أسراب ضخمة من ذباب مايو بغزو بعض المناطق، مما يتسبب في مشاكل على الطريق. ولكن على الرغم من أنها قد تبدو غير مرغوب بها ومثيرة للاشمئزاز إلى حد ما، فإن وجودهم ينم على الحالة الجيدة للماء في البحيرات الكبيرة التي تقع على مقربة من المنطقة. ووفقا للعلماء يعد هذا نتيجة لعمليات طبيعية إيجابية للغاية، ليس إلا. رقم 8: دانكسيا لاندفورم. لسبب ما أصبحت الصين هي المكان الطبيعي لهذه الظاهرة، التي يمكن تعريفها على أنها تكوينات حمراء تتميز بالمنحدرات الحادة للغاية. تعد هذه الجغرافيا الفريدة التي لا توجد في أي مكان آخر من الكوكب بمثابة مشهد رائع للغاية لأي شخص قد يتمتع بالحظ الكافي لرؤيتها. تشكلت هذه المنحدرات التي تشبه قوس قزح من خلال مزيج فريد من المواد المتآكلة. يصعب العثور على هذا المزيج المتفرد من العناصر، مما يعني أنك لن تجد أبدا شكلا مشابها لهذا الشيء خارج الصين. يستحق هذا المكان أن تزوروه بحق. رقم 7: الكهوف الجليدية. أيسلندا هي واحدة من أجمل الدول في العالم، وهي أيضا موطن لبعض المناظر الطبيعية الفريدة والغريبة بفضل العديد من الأنهار الجليدية. تتميز المناظر الطبيعية في أيسلندا بمظهرها الجليدي الذي يشمل الصدوع الجليدية الطبيعية والمنحدرات والكهوف الجليدية. تبدو هذه الكهوف حقا وكأنها من عالم آخر، فلا يقتصر الأمر على كونها ملونة ونابضة بالحياة فحسب، بل إنها تتغير باستمرار. يمكنك بالفعل زيارة الكهف الجليدي نفسه في غضون أيام، وتجد أن كل شيء يبدو مختلفا تماما. إنها مثل بوابات لبعد آخر، ولا يوجد مكان آخر في العالم حيث يمكنك رؤية شيء مدهش إلى هذا الحد. رقم 6: سحابة مجد الصباح. هي سحابة غريبة، ولكنها أيضا واحدة من أكثر الظواهر الطبيعية إثارة للدهشة التي قد لا تعرفها. يتكون هذا الحدث النادر من موجة جوية وحيدة منخفضة المستوى وسحابة. يبدو الأمر كما لو كنت على الشاطئ ثم تبدأ الأمواج الرغوية في الالتفاف، إلا أنه في هذه الحالة يحدث ذلك في السماء. كما يمكنك أن تتخيل،
من الصعب جدا رؤية هذه الظاهرة بنفسك، إلا أن المكان الوحيد في العالم حيث يمكن ملاحظة هذه الظاهرة ومراقبتها هو خليج كاربنتاريا في شمال أستراليا. يمكن أن تنمو سحابة مجد الصباح حتى يصل طولها إلى 1000 كيلومتر، مما يسهل اكتشافها. إنها ظاهرة مثيرة للإعجاب، ويسافر الكثير من الناس إلى الجانب الآخر من العالم لمشاهدتها. رقم 5: عمود الضوء. عندما يرى الكثيرون شيئا غريبا فإنهم يميلون إلى افتراض أنه كائنات فضائية دون حتى التحقق من ماهيته. في هذه الحالة إنه العلم. عمود الضوء هو ظاهرة بصرية فريدة تتكون من شعاع ضوئي عمودي يمتد فوق أو أسفل مصدر ضوء معين. إذا رأيته من مسافة بعيدة دون معرفة أي شيء قد تفترض أنه مجرد إضاءة قادمة من بقعة ضوء، لكن هو في الواقع ناتج عن انعكاس الضوء من كرات الجليد الصغيرة العالقة في الغلاف الجوي. ما يتم ملاحظته هو فقط الضوء الذي تعكسه المرايا الصغيرة التي تتدلى في الهواء، مما يخلق الوهم بأن الضوء يتجه أعلى أو أدنى بكثير مما هو عليه بالفعل. رقم 4: أوكاليبتوس قوس قزح. تعد الأوكاليبتوس قوس قزح بلا شك شجرة فريدة من نوعها في العالم، وذلك بسبب لون جذعها، ومن هنا جاء اسمها. موطنها الأصلي هو الفلبين وإندونيسيا وبابوا غينيا الجديدة. تعد هذه الشجرة شديدة التفرد لأنها تنتمي إلى أكثر من 700 نوع من الأوكاليبتوس حول العالم. هي واحدة من 4 أشجار فقط من هذا النوع قد تم العثور عليها في أستراليا، وبالطبع لها لحاء متعدد الألوان. يمكن أن يصل ارتفاع الشجرة إلى 75 متر، وتكشف الألوان عن نفسها بشكل طبيعي. يمكن أن يكون اللحاء نفسه برتقاليا، وعندما يبدأ في التقشير فإنه يكشف عن درجات اللون الأخضر والأحمر والرمادي والبني. رقم 3: زهرة الصقيع. في معظم أنحاء العالم يعد العثور على الزهور تجربة ممتعة، إلا أن الأمر مختلف تماما في القارة القطبية الجنوبية. في تلك القارة كي ترى بعض زهور الصقيع سوف تحتاج إلى كل المساعدة التي يمكنك الحصول عليها، لأنها تنشأ على أسطح المحيط الجليدية عندما تصبح برودة الهواء الجاف أكثر من الماء. تتطلب هذه النتفات الثلجية ثلاثية الأبعاد مجموعة محددة من الظروف لكي تتكون، وهي ظروف لا تتوافق مع تفضيلات جسم الإنسان على الإطلاق. نحن نتحدث عن درجة حرارة تقل عن 22 درجة تحت الصفر. لا يمكن لأي إنسان على وجه الأرض أن يعيش فيها. هذا نوع خاص جدا من الزهور، ولكن من الأفضل ألا تحاول الحصول عليها كي تهديها لحبيبتك، لأنك قد تفقد حياتك وهي قد تفقدك. رقم 2: البحيرة المرقطة. هي بحيرة قلوية عميقة وغنية ومالحة، تقع في وادي كامين في كولومبيا البريطانية في كندا. خلال الشتاء والربيع تبدو هذه البحيرة مثل أي بحيرة أخرى، ولكن عندما يأتي الصيف ويبدأ الماء في التبخر يتغير المكان بأكمله إلى شيء أكثر سحرا. تبدأ المئات من المسابح المالحة الضخمة في الظهور ببطء لتكشف عن عالم سحري من النقاط الصفراء والزرقاء والخضراء. كل من هذه المسابح الصغيرة هي نتيجة لتركيز عال من المعادن التي تمنحها لونا فريدا. في الواقع يبدو المكان بأكمله رائعا للغاية، ويعتقد السكان المحليون أن البحيرة مقدسة. وننتهي برقم 1: صحراء مزهرة. في عام 2017 تعرض شمال تشيلي لكمية غزيرة غير متوقعة من الأمطار، لكن ما تبع ذلك كان ظاهرة غريبة حقا.
يبدو أنه بين عشية وضحاها أصبحت صحراء أتاكاما القاحلة التي لا حياة لها مليئة بالزهور الملونة وأكثر من 200 نوع من النباتات. في الحقيقة أصبحت الصحراء نقطة جذب سياحية شهيرة لأولئك ممن يرغبون في رؤية هذه الظاهرة. تعد هذه الظاهرة من الظواهر الشديدة التفرد في تشيلي. كل 5 أو 7 سنوات تتسبب الأمطار في إنبات البذور المدفونة والتي تزهر في النهاية. إنه لأمر مدهش حقا أن ترى صحراء رملية جافة مليئة بالزهور. هذا كل شيء لليوم أيها الأصدقاء. أي من هذه الظواهر ال10 أثارت دهشتك ولفتت انتباهك أكثر من غيرها؟ اترك لنا تعليقا يا صديقي، وقم بالضغط على زر أعجبني إذا كان موضوع اليوم قد نال من إعجابك.